مرحبا أصدقائنا، بعد غياب طويل حبينا ناخدكم معنا جولة سريعة بهالمزرعة الحلوة. الفريز شو هاي؟ ما في شوي ابيض انا. آخر موسم الفريز، سبحان الله سبحان الله، رغم انه اخر موسم ولسه مزهر. سبحان الخالق. استمتعوا معنا بالمناظر الطبيعية. ما بعرف عم تلاقوا شي. يا عمورة. الأرض كلياتها الفريز. رايحين نقطف شي توت يمكن، شايفين هيك كله فريز. قطفنا شوية فريز لأن آخر موسمه، نقطف شي تاني يكون ألذ بموسمه حاليا. أنا لسه سلتي فاضية، الفريزات مع ليونة وبيونة. هاي وصلنا، هاي التوت البري أو بالأحرى اسمه توت السياج. بدك تساعديني؟ ايه ماما دقيقة بس. أنا لقيت واحدة سودا، ولقيت واحدة سودا تنتين. وين؟ عندي كتير لقيت سودات. سودا مستوية، الحمر لسه مو مستوية. ليش عنا ليكي؟ لا بابا قال لا تخلطوا مع بعض. ليش؟ ايه فريز لحال، توت لحال، مشان نعرف نحن. إيه بس بابا أنا ما عندي وحدة ثانية. الله تبارك الرحمن، مشوار نشتهي في كل لمحة. تعال شوف شو هاي. سبحان الله سبحان الخالق، شوفوا الألوان. اللي بحبها حامضة كتير كتير بيقطفها لون أحمر، هاي حبها حموضتها أخف بجيبها لون أسود. شوفوا بيونة، شوفوا يا عيني. النوع الثاني. توت النوع الثاني. كيف بيكون شكله؟ اللهم صل على سيدنا محمد. هاي الوردة تبعته كيف مزهرة، سبحان الله. كامل كله توت. حتى تقطيفها هيك ممتع، مثل الفريز. سبحان الله، بتشديها هيك، سبحان الله. موديلها كأنه فريزة. شجر الخوخ، شوفوا سبحان الله. Hiçbir şey olmaz. 8'de gidiyorum yatağa işte. Bu adamın ne işi var buralarda demiyor bak hele. O araba kullanıyor, kendi gelsin. Evet. Çınar. شوفوا سبحان الخالق، مستوي كتير. شايفين؟ ننقي الأحسن. هاي سمجادة كتير مو مستوية. سبحان الله. حنشوف، لسه عنا الطريق طويل. ننقي الشي اللذيذ والطيب. ما شاء الله تبارك الرحمن. يكون من تحت شلون. نغسلها لأنه يعني بتحسي لاحقة الشجرة، لاحقتها حشرة، شايفة وراءها. فهذا بيكون والله أعلم باخينه، فلهيك الواحد بده يغسلها قبل ما ياكلها. بيض كمان اللي اشتريناهم. Ihr müsst da vorne parken. Ja. جولتنا ورايحين على السيارة، كل واحد حامل بسطل طبعا، سلة الفواكه. جولتنا انتهت. يا سلام. يا سلام.